طبعا السلام عليكم يا عمري، تعرفون من صوت امير سنايبر ابن بغداد التارك. تمام يا عمري، جيب لكم سحل ونتل ورعب وخضوع الطيز ابن الطيز، تلميذ شقاق الديوانية حسون مدري شو اسمه هذا، الدخول 2021 ويطبق عود وصرصر بصمة. هم احدهم بالمازنجر 7 ساعات الطيازة ود الطيازة وقت ابت البصمة ما مازنجر لكم بالله. تمام يا قلبي، هذا رقم خاف انكر نهايته 6. تمام يا روحي، طبيت له بالخاص قلت له اليوم اني يشمك، فتحت بيه جمع. تمام يا قلبي، هذا اول مايك، ثاني مايك، ثالث مايك، رابع مايك، خامس مايك، سادس مايك، سابع مايك، ثامن مايك، تاسع مايك، عاشر مايك. خله وغادر هنا، خله وشريد الفرخ ابن الفرخ يا بعد روحي. تمام، اسمع الربط مالتي يقول له الوية الوية على اساس انا قايل بالبصمة. بالحيانة يما القحبونة بس يا ابن القحبة حسون، لا هضارب كسمك لا تشوفوك وانا على ابوك لا بالديوانية، لا اغنى على كسمك ايش عجب قاطع بيه يا راتي النفسية، وحط عارف كسمك لا تشوفوك بالفلوجة وبالصوفية. سمعت يا عمرو؟ ما قلت الوية انا بالبصمة. تمام، هذا رقمه هماتين، وين ما يشوفوا قطع النعال على راسه وراسم. هذا فرخ تلميذي ترى وعلي دخوله 2021 اول ما دخل الخال حسون السكير الديوانية يا بعد روحي. تمام يا عمري، يلا تشاو.